أعزائي المشاهدين، وما زلنا من داخل أكاديمية السادات للعلوم الإدارية بديكرنس من الندوة التي ستقام داخل الأكاديمية، ومعانا العضو النشط ومنظم الحفل والمسؤول عن تنظيم الحفل الكابتن خالد الرياشي. نسيبه هو يعرف نفسه لحضراتكم، لأن أنا لو قعدت أتكلم من هنا لبكرة مش هديله ربع حقه. تعرف بيك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. معك خالد الرياشي، مدير مكتب رحلات. وطبعا النهارده يوم جديد، والندوه بتاع النهارده انا هتكلم عن الندوه النهارده انها خاصه بمشروع التنميه لجمهوريه مصر العربيه 2030 تحت قيادة المركز الإعلامي لمكتب رئاسة الجمهورية. وطبعا طلبنا لتنظيم اليوم طبعا في وجود حضرتك ووجود الناس الضيوف. إن شاء الله هنشوف تنظيم محترم يليق باسم مركز ديكرنس وباسم محافظة الدقهلية، لأن إحنا نعتبر أول زيارة من مكتب رئاسة الجمهورية تنزل على وجه بحري تنزل محافظة الدقهلية. أنا النهاردة أنا شايف يعني من أول ما دخلت من على الباب الأكاديمية بسم الله ما شاء الله تنظيم وناس واقفة وناس بتقابل وناس بتكتب بيانات وشغل عالي جدا جدا، يعني أنا بجد فخور بيه. فيا ترى هل النظام اللي أنت عامله النهاردة دايما بتعمله في أي اجتماع أو أي محاضرة أو أي ندوة أنت بتشرف عليها؟ طبعا اللي بيسأل السؤال لا يخفى عليه إن هو أحد أعضاء فريق أسرة المستقبل، وأنت راجل طبعا من أعضاء نعرف السادة المشاهدين. انت راجل من اعضاء اسرة المستقبل وتعي تماما للي هيتعمل، وهو ده نشاط فرقة اسرة المستقبل من جامعة المنصورة كلية تربية نوعية قسم اعلام. طبعا لمينا الاسرة دي مع بعض وحضرتك عارف، وبدأنا نكون منهم فريق للعمل الجماعي والخدمي. وإن شاء الله على مدار الفترة اللي جاية والمرحلة اللي جاية عندنا نشاطات كبير باسم أسرة المستقبل اللي حضرتك عضو منها، إن احنا هنقدر إن شاء الله نكون حاجة قوية جدا وهنشرف محافظة الدقهلية وهنبقى واجهة لجمهورية مصر العربية إن شاء الله. إيه الخطوات اللي الرئيس السيسي حطها لنا وبنمشي عليها؟ والله هو الخطوات الأولانية للرئيس عبد الفتاح السيسي إن هو بدأ بمحاربة الفساد، وبدأ خطوة صحيحة 100%. أي شيء بيبقى فيه عضو فاسد بيفسد المجموعة كلها، فبداية الرئيس عبد الفتاح السيسي من هذا المنطلق طبعا استبشر له بالخير، وطبعا كلنا حاطين فيه الأمل كبير جدا جدا، وبنقول له طبعا يا ريس حملك تقيل، حملك تقيل، خد بالك بقى لأن الحمل تقيل واحنا هنسعى نشيل معاك. كلمة تقولها للي في مكان ومش قادر ان هو يعمل من خلاله ولا يمشي صح. الكلمة بمعنى أصح يعني زي ما حضرتك بتقول بقولها للأعضاء أو في أي مركز قيادي أو في أي وظيفة، لو مش قدها سيبها، لو مش قدها سيبها. عامل ضميرك، اعمل لنفسك مراية، شوف نفسك دايما، حاول بقدر الامكان يكون عندك القدرة انك تصلح من نفسك. مش عيب ان الواحد يغلط، لكن الميزة الافضل ان الواحد يصلح غلطه. ان شاء الله النهارده هنشوف يوم رائع مع بعض بتنظيمك وبتنظيم الاستاذ طارق سالم. فيا ريت كلمة تدي بقى شكر للطلبة الجمال اللي معاك اللي انا شايفهم النهارده باذلين جهد كبير. طبعا انا في قمة السعادة ان معايا جروب عمل أسرة المستقبل، جروب رائع، مجموعة ممتازة وعلى خلق، والحمد لله قدرنا بوجود حضرتك وبوجود الأستاذ أيمن الألفي في بداية العمل خالص لما اتجمعنا على مشوار الإعلام والصحافة ان احنا نسعى جاهدين ان احنا يكون لنا دور وتأثير في المجتمع المصري. شكرا وسعداء بلقاء حضرتك النهارده، وان شاء الله نتمنى نشوف يوم جميل مع بعض. ان شاء الله ان شاء الله، وبشكر حضرتك. شكرا.